Non، ما كان حتى problème مع الادارة ولا. Certes كان peut-être كان عندي des contacts وين n'importe quel joueur نجم يبغي يعاود يخرج، mais الحمد لله يا ربي تفاهمت مع الادارة تاعنا وين باش نكون نكمل ال contrat تاعي، والحمد لله راني à l'aise في ليزما ان شاء الله.